أب مونغو منغسي فيدرالين ودب حواحتن استفرم سممع بريتوريا أب كندي متكبار قربات مدحانيت ندادم بجتن بمخلخال حزب تግራይ بصراحتا خصنت يغبر كمزلو نبرتي وردا رايا لاماطان كتما لاماطان يزاربو እቲ ዝውሰድ ዘሎ ስጉምቲ ህዝቢ ትግራይ ካብ ዝነበሮ ቁልውላው ንኸይወፅን ዳግማይ ንኸቢድ ህልቂት ክቃላዕን ዝተፈሓሰ ተንኮል ኢሎም እቶም ነበርቲ ሕዚ እውን እቲ መንግስቲ ዓፂና ነው መድሓኒት ዓፂና ነዳድ ዓፂና መገዲ ዓፂና ደሞ ሰራሕተኛታት ተዓፂዩ ሰርሕ ዝበልዕ ሰብ ብምሉእ ኣብ ሽግር ኣትንዮ ልገጠመ ችግር በጣም ከቢድ ያው ብዙሓት ለገልጾም ኮነው ከቢድ ችግር እዩ በጀት ማለት لسرحيو لسرح مسالته تقول بريتوريا دما بوانانت دزيوم مقاللي تولي تسمعنت تغبره زور كن بفدرال منغست بوغن فدرال منغست كن دزيوم تعالن فرسب يكون دهزوي يكون دخلوا دهزوي ኢትዮጵያ ይሁን دهزوي ትግራይ بنوعات عين بمرعاي زو معلتات يخبر يالو بمسرت حق منغستي تهاجر معراب تግራይ حويسو كلهم كبابيتات أكال جزات تجري مخانهم بقلت يزفلتون نهلهم حزونتهم كبابيتات كاتعتي بزبل مقماتو منقسي فيدراليز أجماعات تجري كتحلال خوز جبر بوليتيكاوي شرحي مخانو تم وهاب تريت هيجلتهم. نفدرشين مكروت والثاني نمرج أبورد والثاني هي جيزة يتختله كل خونه على ما كيف درجة هاجر هجر منقسي بنخبر قام قادر يخده أكيد يوم دخول له. معراب تግራይ ታሪኻውን ሕጋውን መሰረት ዘለዎ ናይ ትግራይ ግዛት እዩ ዝበሉ እቶም ነበርቲ ነዚ ሓቂ እዚ ብምጥምዛዝ ዝካየድ ዘሎ ምንቅስቓስ ተቐባልነት ከም ዘይብሉ ብምግላጽ ህዝቢ ትግራይ ሕሪኡ ሰላሚዩ ኮይኑ ግን ኣብ ልዕሊኡ ንዝፍጸም በደል ከም ዘይዕገስን ከም ነበርቱን በሓድነት ከም ዝቃለስዎን ሓቢሮም ከም ኢትዮጵያውያን ደረጃ እናተጸዋዕና ከም ባዕዲ እናተርኣና ክንከይዳ ይንኽእልን መሰልና ይተሓለወልና እንድሕር ዘይኮንና ኮይና ከዓኒ حزون دقاقمنا نتفدرال منغستي مبتنا خحلولنا حزبنا موت خحلولو كم إثيوبياوان درجة مستنبهر بهرسابات كتصغنا له مفتح الركب نصوع لنا انت زي خوينو اندحر نارهم موتو نبهال كنا نحنا سراويتنا منغستنا حيزنا تزحبنا خنقبل مش فطاري نصبل لنا مالتي تدنو ችግር بحال نحن فتخوينا ግን كل نجار سلام كوني وكل نجار حد كوني ده حدنا تمسينا معنا كل دلخوت حدنا مسارات كل كلامي حزون هزو تجراي ده جزاء كم بدات من أمر وكم لستخوينه ده مربته كون إنه هو نجار حدا هجى من قصة مسار ديول نجار دل من قصتي كاتي نجارت يدقروك إكبي جباي مثلاً خلت هذا ماي يتهزو حزون نكره هنا قاسم مجار حزون تتناهرها تودبها بحدا امنت خوين خاب تقراوينت ونك مكتك خليو